بس تملا الحلة دي فل، تخليها تغلى في النار. تجكجك. يا اخي بس ما دي الوقت، وقت عرس، الزمن ده زمن عرس يا زول. الله يكرمك. الليمون الصح. والله. دقيقة دقيقة يا اولاد، جاي من وين انتوا؟ النطر. كيف ما زمن انت ما عرس؟ تطق زي قدام الكتقع في كم انت عارفها 12 يا اخي. يا شافي. ثلاثة. ها؟ ثلاثة. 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 كنت قدامك هذا ممكن قمت تشرب انت وضيفك، شفت لما يا ريت الزايد ذات تجي معاك. الحلة ده يا عمار مش لا تجي علينا. ما في كلام. وطا وطا طري. لا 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 والله ما في كلام. اسمع يا عمنا. نحن ما انا ما بشتغل بكلة الجمع. لا، لا. احنا شيء من ندوق شنو خضرة ورجله. اعوذ بالله، ديك كعب السينما وجع المصاري وجع المطعم ندوره والله. معليش معليش. لا لا والله لا. نجيب المازوم. اي معنا والله. أبو شفتها بتاعت الحلة الكبيرة اللي بتاعت الواجب. الكبيرة بتاعت المناسبات دي. بس بس بس. لا، لكن ما بيشيلك انت ذاتك. دقيقة، ما اصله نحن عشان تكفينا.